السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عزيز من قناة أزد ماركتينج. جيت لكم فيديو جديد كيف تنشئ متجر في شوبيفاي يكون جد بسيط للمبتدئين. كيف تضيف المنتج، كيف تضيف لاندنج بيج في المنتج وتربط شركة النقل وتضيف العمال اللي يؤكدون الطلبيات الخاصة بك. تابع هذا الفيديو للنهاية وهيا ننتقل إلى شرح الفيديو. أول شيء سوف نفعله هو ندخل إلى شوبيفاي. ندخل إلى هنا الموقع الأول، نضغط على start for free، اضغط ايميل خاص بك، بعدين اضغط continue with email. سوف اعمل الايميل الخاص بي. بعد ما تعمل الايميل الخاص بك اضغط على continue with email. بعدها اختار الباسورد الذي تستعمله واضغط create account. بعدها سوف يظهر عندك الباقات، يقول لك تجرب 3 أيام. بعد 3 أيام سوف ينزع من عندك $1 لكي تستعمل الستور. تعمل الموقع $1 للشهر لمدة 3 أشهر. كل شهر تدفع $1. بعدها أنت تملأ المعلومات الخاصة بالبطاقة، سواء ريدوت باي إذا كنت تستعمل ريدوت باي أو أي بطاقة أخرى تستعملها، وتضغط سبسكرايب فور $1. سوف أعملها ونعود إليكم. بعدها سوف تقبل من البطاقة. الآن سوف نختار هذه بازيك بلان، تراي فور بازيك، يس استعمل هذه. الآن دخلنا إلى الستور الخاص بنا. أول شيء سوف نفعله هو نذهب إلى أونلاين ستور، نضغط على ريموف باسورد. بعدها إذا لم تجد هوريزون تام تبحث هنا، تكتب هوريزون وتعمل له اد وتختاره هو. بعدها تريد أن تضيف المنتجات، تذهب إلى برودكت، بعدها اد برودكت، تختار اسم البرودوي الخاص بك. هنا إذا أردت أن نختار الصورة لاندنج بيج، وهنا تختار الصور للبرودوي للمنتج. هنا تسعيرة المنتج. هنا يعني قبل يعني كان بسعر 500، بعدها أصبح إلى 499 ولا 490. يعني هنا قبل بعد، يعني هذا عملنا ديسكاونت لهذا. هنا إذا كان عندك أنا لا أحتاجها سوف أزيل هذا الخيار وسوف أجيب المنتج الخاص بي. سوف أختار هذا المنتج هكذا. اسم المنتج إذن إن المنتج جزائري. قلت له التسعيرة أكتب وأضغط سيف. هكذا أضفت المنتج الخاص بي. أريد تعديل في الستور. ماذا أفعل؟ أذهب إلى هنا أونلاين ستور. هكذا إذا أردت تعديل في الستور الخاص بك، شوف كيف يظهر الستور بشع. سوف نعدل في الستور الخاص بنا. نذهب إلى هنا، نذهب إلى edit تام. بعدها في الهوم بيج سوف نختار هذه. هنا نضغط select image وسوف تضع الصورة التي تضعها هنا. هنا تغير الكتابة، تضغط فقط في الكتابة وتغيرها. إذا أردت نزعها لا تكتب شيء عادي. مايستور تعدله في البارامتر. الآن سوف أريكم. هذه ممكن تنزعها، تضغط عليها فقط، تضغط هكذا وتضغط remove. هذه أيضا تضغط remove إيميل، تضغط remove. هكذا الستور أصبح هكذا. سوف نرى في الموبايل هكذا. هذا هو المنتج الخاص بنا. سوف نعدل فقط هذه الصورة، وإذا أردت تنزع هذه ممكن تنزعها. هكذا يصبح الستور الخاص بنا. تعدل فقط هذه الصورة وتعدل اسم الستور. هذه ممكن تنزعها أو تغير الكتابة أو لا تبينها، تضغط عليها فقط وتضغط هيد. هكذا يصبح ستور الخاص بك اليوزرز والمنتجات. الآن سوف نعود إلى البيج. الآن سوف نعود إلى البيج. الآن سوف نعود هنا. كما قلنا المنتجات تضيف من المنتج، بعدها تعدل على الموقع، تضيف الصورة ليصبح الموقع جميل. بعدها ماذا نفعل؟ سوف نحمل تطبيق لكل بلد. سوف نحمل تطبيق الذي يوجد فيه الليد فورم، ليس مجاني. هذا أيضا تدفع الاشتراك الخاص به، يعطوك 60 طلب مجاني. أنا أستخدم ويبي. يمكنك استخدام أي موقع في الأب. أنا أستخدم ويبي ليد فورم. سوف نضغط انستال. الآن تحمل في الموقع الخاص بنا. انستال ويبي ليد فورم. الآن سوف نجده هنا في الأب ويبي ليد فورم. الآن ماذا نفعل؟ سوف نعدل في الليد فورم. الآن بعد ما دخلنا الويبي ليد فورم سوف نعمل enable. سوف ترى في شوبيفاي تفعل الليد فورم الخاص بك. بعد أيوة تفعل الليد فورم سوف تدخل هنا
نضغط على هوم بيج، برودكت، نضغط على برودكت، سوف يظهر معنا هكذا. الآن سوف ننزع هذا الزيادة مثل بايت ناو، ونترك فقط اشتري الآن بالسعر هذا. نضغط على هذه باي ناو ونضغط هيد، هكذا سوف تجد فقط الاد تو كارت. صحيح هي جليتش فقط. سوف نضغط سيف ايوه هكذا، شوف ذهبت فقط الاد تو كارت. ايضا الاد تو كارت سوف ننزعها ونضغط سيف. الآن ظهرت معنا فقط اشتري الآن، ونزعنا كل الصفحات التي لا نحتاجها مثل هذه. سوف نضغط هيد، وهذا سوف أضغط هاد، سوف أنزع كل شيء لكي تكون الصفحة جيدة. هذه هي الليد فورم الخاص بنا. سوف نعدل داخل الليد فورم، نضغط سيف. الآن سوف نعدل في هذه الليد فورم، سوف أريكم كيف تعدلوا في هذه الليد فورم. نعود إلى شوبيفاي، نذهب إلى فورم بيلدر، وهنا تستطيع التعديل في كل شيء. مثل هذه السومر لا نحتاجها، أنا لا أحتاجها. لا هذه نحتاجها. مثل هذه السومر لا أحتاجها، أنا أريد فقط يكتب الاسم واللقب وسعر التوصيل. سوف نعدل على هذه كلها. بي أونلاين هذه نزعها أوردر، وتستطيع إضافة أشياء مثل نوت أدرس كوبون مثل ما تريد. تضغط على سيف، تنزع هذه هكذا. التوكارت هذه ليست واضحة، ممكن تضغط فقط في هذه تنزع الطاي. إذا لا يوجد طاي تضغط هنا، سوف يكون الاسم والرقم الهاتف، الولاية والبلدية، وهكذا. تضغط سيف. أنهينا من. وإذا أردت أي تعديل في هنا تضغط هنا فقط، يطلع لك هنا بالعربية، ومن فوق الولايات هنا هي الولايات تعدل فيها مثل ما تريد. إذا أردتها بالفرنسية اعملها بالفرنسية، مثل ما تريد عدل فيها فقط، واضغط سيف. الآن هذه في جنرال سيتينج. شو يعني هذه؟ ماذا تعني هذه؟ يعني عندما يدخل الشخص ديركت الفورم، أنا استعمل هذه أحسن. وهذه بوب اب فورم، لما نختارها نضغط سيف سوف أريكم ماذا تفعل. مثل أنا في ستور، دخلت هنا في البرودكت لا يظهر عندي الليد فورم، فقط أنا أضغط أطلب الآن، سوف يظهر معي هكذا، وأختار كل شيء وأعمل اشتري الآن. لا يظهر يعني وحده، يجب أن أضغط بعدها يظهر. لو أختار هذه الأخيرة، لو أختار سيلد بار فورم وأضغط سيف، سوف أعمل ريفريش، سوف تظهر معك هكذا. يعني من جنب، تطلع من جنب، تكتب الاسم، اللقب، رقم الهاتف، تختار الولاية والبلدية والعنوان، وتضغط اشتري الآن. أنا أختار هذه. عندما الشخص يضغط على البرودكت أو يدخل إلى البرودكت سوف يجد الاسم والرقم ويختار. لا أريد أن يظهر بذلك الشكل، ونضغط سيف. الآن سوف أختار أسعار النقل للولايات والبلديات. سوف أضغط هنا شيبينج، هنا سوف أختار شيبينج باي تشويس، هو الذي يختار نيم اوف شيبينج. وإذا أردتها أنا أستعمل هذه سيلكت برودكت على البرودكت، سوف تضغط على آخر وحدة شيبينج باي بروفينس. سوف تضغط على آخر وحدة اللي تختار كل ولاية والسعر الخاص بها. هذه دور ديليفري إلى المنزل، ستوب ديسك إلى المكتب، وكل ولاية من الولايات تعطيها السعر الذي لشركة النقل. هكذا فقط، وتضغط سيف. مثل أنا نحن في 50 هكذا، 50. اضغط 50 ابلاي اول، 50 ابلاي اول اللي تشتغل كلها، وانت تعدل كل ولاية تعطيها. في المنزل ستوب ديسك، هذا اللي دور ديليفري، هذا اللي للمنزل، وهذا الى المكتب، مكتب التوصيل. تضغط الأسعار كلها. بعد ما تعمل الأسعار كلها تضغط سيف. والآن أنهينا أسعار التوصيل. وهذا الخيار هذا يقول لك عندما يدخل الشخص ماذا هو الخيار الذي يكون مفعل، أولهم إلى المنزل أو إلى ستوب ديسك. مثل هو ما يجي يشتري، سوف أضغط سيف. مثلي أنا جيت أشتري ليفريزون، بلدية، ولاية. الآن يعني يختار وحده، هذه أو هذه. أنا أفضل أن تكون للمنزل أحسن. هكذا أنهينا الستور الخاص بنا بشوبيفاي. الآن ماذا نفعل؟ سوف نربط البيكسل. سوف أترك لك هذا الفيديو في الديسكريبشن، شاهده لكي تربط البيكسل الخاص بك مع شوبيفاي مع تيك توك ادز بالطريقة الصحيحة. وهكذا أنهينا الستور الخاص بنا بنجاح. اختار الولاية، اختار البلدية، واضغط اشتري الآن. الآن طلبي
عندي اوردر، هذا هو الاوردر الخاص بي، تضغط الفريشي، هذا هو الاوردر الخاص بي عزيزة. pending payment، السعر 490. هذا هو الاوردر الخاص بي، هذا هو البرودكت. وانتهينا من إنشاء الموقع. الآن فترة كيف يكون عندك داشبورد احترافي لكي تستقبل طلبات فيه وتضيف الأشخاص الذين يؤكدون طلبيات باحترافية وتربط شوبيفاي مع شركة النقل. الآن بعد ما عملنا اللينك بيج سوف نضغط إلى شير، نضغط لينك. عندما نضغط على اللينك يظهر معنا هذا المشكل اللي هو الليد فورم تكون فوق. الحل الخاص بها هذا ماذا؟ سوف ندخل إلى شوبيفاي، نذهب إلى اونلاين ستور، edit تام. هنا نختار برودكت، ديفولت برودكت. الآن سوف نختار هذه برودكت، سوف أختار هذه فوق هنا هيدر برايس. ثواني نضغط كذا ستاي. لا تنسى هذه أيضا أن تنزلها، هذه سوف تحطها تحت، تكبس عليها quantity، تضغط عليها من فوق هكذا، بوطون تنزلها إلى product description تحت الهيدر هكذا تكون فوق. وإذا أردتها تحتها تحطها تحت الهيدر هنا. إذا كبيرة نزل فقط هذا، هنا هو الهيدر هنا، أصبحت تحت، سوف تصبح تحت هذا quantity price هنا هكذا أصبحت تحت. سوف تضغط save. هكذا عالجنا المشكل كله. في هذه الفقرة سوف نذهب إلى app التي هنا all recommend app. بعدها نختار شوبيفاي اب ستور، ندخل الى شوبيفاي اب ستور، فنحمل هذا التطبيق الذي سوف نؤكد فيه الطلبيات باحترافية، اسمه فلاش مانجر. هذا هو الموقع الذي نحتاجه، الذي نؤكد منه الطلبيات باحترافية. ندخل إليه، نحمله، نعمل تحميل. بعد أن حملناه سوف تختار اللغة التي سوف تستخدمها. أنا أستخدم الفرنسية. والعملة التي تستخدمها أيضا أنا أستعمل الدينار الجزائري. أضغط سويفون، بعدها أضغط سويفون، بعدها بعدها أتصل بالشوبيفاي الخاص بي connect with my shopify store. تضغط على سويفون. الآن ممكن تعمل سكيب، أيضا ممكن تعمل سكيب. هذه الداشبورد، سوف ندخل إلى الداشبورد الخاص بنا. هذه أيضا المعنى الخاص بها هي عندما تضغط الرقم الخاص بك سوف يؤكد الطلبيات بالواتساب بالرقم الخاص بك. هذه عندها مشكلة حاليا. سوف أضغط ذكرني بعد 7 أيام. هذا هو الداشبورد الخاص بك باحترافية. أنا أستخدم هذا الداشبورد فلاش مانجر. الطلبيات سوف تجدهم هنا. هذه الطلبية الخاصة بي. عندما تؤكد طلبية يمكن أن ترسلها إلى شركة النقل. كيف ترسل طلبية إلى شركة النقل؟ سوف أريك. سوف تذهب إلى هنا كومباني، بعدها تجد كل شركة النقل بالخاص بالولاية الخاصة بك أو البلد الخاص بك. نحن في الجزائر، هذه الشركة الموجودة في الجزائر. سوف تختار أي شركة نقل، مثل هذه شركة نقل إيكوم ديليفري. تضغط كونيكتي. أنت في البلاتفورم الخاص بشركة النقل الخاص بك، تضغط الكي هنا والتوكن هنا وتضغط كونيكتي. سوف يربطها مع شركة نقل خاصة بك. وعندما تؤكد طلبية ممكن أن ترسلها أوتوماتيكيا للطلبية هنا يستطيع أن تربط جوجل شيت الخاص بك. إذا أردت أن تعطيهم الجوجل شيت لكي يذهب طلبيات إلى جوجل شيت وتؤكد طلبيات بجوجل شيت أحسن. وهنا نظام التيم، يمكنك أن تضيف هذا الجيميل الخاص بالايجنت مثل الذي تؤكد طلبيات، أو تعطيك فقط الإيميل الخاص بها وتعمل كري وتضيفها وهي تدخل تؤكد طلبيات الخاصة بك. يمكنك أن تعملها لا ترى المنتج، تختار كل شيء ماذا يمكن أن ترى فقط طلبيات وتؤكدهم، تضغط كونفيرمي أو لم يرد أو هذا، وترسلهم إلى شركة النقل هكذا. تضغط أكسيون. أنا ليس لدي شركة نقل الآن لأن الحساب جديد. سوف ترسلها إلى شركة النقل، وسوف تكون أوتوماتيكيا إلى شركة النقل. وبالنسبة إلى الاشتراك بفلاش مانجر أو ويبي، في الفلاش مانجر عندك 100 طلبية في الشهر مجانا. يعني إذا كنت فقط عندك 100 طلبية في الشهر
تشترك مجانا. إذا عندك 500 طلبية في الشهر تدفع $24. والميزات التي يوجد هنا في فلاش مانجر إنه عندما يضغط الشخص رقم الهاتف الخاص به سوف ترسل رسالة أوتوماتيكية في الواتساب لتؤكد الطلب معه. وهذه هي الباقات الخاصة بفلاش مانجر. وبالنسبة للباقات لويبي ليد فورم، عندك 60 طلبية مجانا إذا كان عندك فقط 60 طلبية في الشهر لا تدفع ولا شيء. وإذا كان عندك أكثر من 60 طلب في اليوم ممكن أن تشترك بالباقة الخاصة $10 وعندك 440 طالب. هذه الباقة أحسن من 440 طالب. ولا تخاف من الطلبات الوهمية لأن في شوبيفاي عنده ديتكت الطلبات الوهمية، لا يستطيع البوت أو عنده نظام حماية قوي. وهكذا أنهينا الاسطول الخاص بنا. الآن وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله الشرح يكون مفهوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة ونلتقي إن شاء الله في الفيديوهات القادمة. السلام عليكم.